احنا النهارده جايين ناكل توت وناكل فسيخ. ندى جبت ايه يا ندى؟ توت. قولي لهم انت جبت ايه؟ توت. وريهم كده التوت كده. ازيك يا حبيبنا عامل ايه؟ ام ادهم بتمسي عليكم بتقول لكم كل سنه وانتم طيبين. جايين جوله كده انكم شايفين المكان ده. شايف المكان ده يا ام ادهم؟ مليان توت. في توت اهو. الجو ايه؟ الشجرة دي فيها احمر. احمر؟ لكن ده حبشي. حبشي؟ تعالى بقى نحط حاجاتنا. يلا بينا. فرشت ايه كده؟ ورينا كده. الله عليك الفسيخ اهو، الفسيخ اهو، الفسيخ اهو. الله البابور كمان. لا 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 ده كده بصي. الله على الجو. بقى ادهم بيجيب توت ويحطه على الارض. بيجيب توت. بتعمل ايه يا ادهم؟ بجيب توت. بتجيب توت؟ وريني كده جبت ايه؟ توت اهو. سلطه وجايبه مقطعه بصل. سلطه وبصل. الرنجه والفسيخ واوعى بقى. انتوا ليه لزوم ايه؟ قولي لي لزوم ايه بقى؟ الرنجه والفسيخ واوعى بقى. اوعى يا ادهم. انت بتعمل ايه يا ادهم؟ بجيب توت. بتجيب توت؟ تعالي لوحدك؟ بتجيب توت من ايه؟ ما التوت فوق اهو يا ادهم. ده الحته المليانه دي ده فيها كبير وصغير. حته اهو يا لا ادهم. بص الشجره ولا يا ادهم. بص الشجره فيها قد ايه؟ يا نهار ده انا أبيض. بجيب الكبير ولا من الصغير. بتعمل ايه؟ هز كده هز. بتنزل؟ لا. استنى كده ما هو ما تاكل من على الشجره. بجيب توت بس. بتجيب توت بس؟ عشان ايه؟ مش بعرف اكل الشجر. عملتوا ايه؟ عملت ايه يا ام ادهم؟ بجهز اهو بوقفهم بقى. ماشي. بتعملي ايه يا ندى؟ كنت بعمل حمام. بتعملي حمام؟ واحنا هنصطاد هنا؟ نهر النيل اهو يا جماعه. نهر النيل اهو. نهر النيل اهو. الله عليك. النهارده هناكل فسيخ وهنصطاد. النهارده هناكل فسيخ وهنصطاد. هتعملي ايه يا ندى؟ هناكل فسيخ وهنصطاد. هتاكل فسيخ معانا النهارده وهتصطاد. هنجهز بقى معدات الصيد معانا. عدة الصيد بقى هي ام ادهم. نطلع بقى العيدان ونصطاد اهو اهو. اصطاد سمك اهو اهو. بقول لك احنا جبنا الطعم. اكيد اهم شيء نجيب الطعم. يا ادهم السناره بتاعتك اهي يا ادهم. وسعوا بقى. احنا بصوا هنشطب البحر سمك النهارده. ودي السناره بتاعت ادهم وندى ودي بتاعت بابا. طبعا دي شركه مع ام ادهم. يعني شريكة حياتك بقى. ما بتتجوزكش انت لوحدك. بتتجوزك بالعود الصيد بتاعك بكل حاجه. هي شريكة حياتك. ايوه اضحك يلا عليا. بينا نجهز الحاجة. انا اللي هصطاد. يلا بينا نجهز الحاجه. يلا بينا. استنونا. هي بتعملي ايه يا ندى؟ الصنايع اهي. بتعملي ايه؟ الصنايع. السناره؟ ماشي. بتاعت بابا اهي. دي بتاعت بابا؟ ودي بتاعت مين؟ يلا بينا يبقى ادهم بقى. هنجهز بقى السنارات وايه ونصطادوا بقى السمك. يلا بينا. يلا بينا. جبت ايه يا ادهم؟ جبت توت. جبت توت. وريني كده. ولا يا ادهم بص قد ايه. لا ايوه. ابو ادهم بتعملي ايه؟ بتعملي ايه يا ام ادهم؟ بتعملي ايه؟ بجمع خشب عشان نعمله راكية. هنعمل راكي. واحنا هنشوي بطاطا ولا هنشوي ايه؟ بطاطا. والله بجد؟ ايوه بقى. يلا بينا. هنشوي بطاطا. هنشوي بطاطا. هنشوي بطاطا. حمرا ومعسلة يا بطاطا. هنجهز بقى الصيد. بابا بص وراك. بابا بص وراك. انا جمعت توت قد ايه. ماشي. بص. كتير اهو ما شاء الله.
بص بقى هنطعم بقى كده عشان ايه؟ قبل ما انت تجهز انا هكون جمعت. جبنا الطعم اهو، جبنا الطعم اهو، جبنا الطعم اهو. حدث الواحد بيكي بيقعد؟ لا مش بيقعد. هو مثلا كده؟ اوعى تعضك يا ندى. انا عايزه بقى. ما بيعضش يا ندى. تودي واحد. استنى كده. خدي واحد. يعني بجيب لك يا باب. ماشي يا ندى. انت اللي بتجيبي لي؟ طعم جميل بيعد ولا اي حاجه. طعم جميل مش بيعض ولا اي حاجه. يا ادهم تعالى كده. نعم تعالى شوف السكر اللي وقعت دي عند المزه اهي. بص قد ايه اوعى بقى ارجع ورا بقى. جهزنا السناره يا جماعه. هنولع بقى الراكيه ونروح نصطاد. ماشي، ما انا حطيت لك اهو، انا عملت لك الراكيه اهي. عملت الراكيه بجد والله. الراكيه اهي. ماشي. انت هتعمل ايه النهارده يا ادهم؟ هصطاد. العود بتاعك فين؟ بص الحلاوه. حلاوة بص إيه؟ الجمال. الجمال والحلاوه. طعم اهو. بس بتغير شويه دم. جهز سنارتك. الراكيه يلا نجهز السناره يا ادهم. بص الدم. دم. طعم طعم طعم. جهز ايه رايك السناره. في الراكيه كده يا ابو ادهم؟ يلا يا ادهم نجهز سنارتك اهي. هجهزها لك وانت ايه تبقى جاهزه معاك. كده هجيب لكم قطة. يعود. لا انا اديت بابا واحدة. بابا هو في دم؟ ايوه كده عملت لك الطعم اهو. كده سنارتك جاهزه اهي. الطعم اهو. امسكها بقى منين عشان ما يشبكش فيه. من هنا كده. سايب واحده كمان، واحده كمان، بس كده. يلا يلا فين؟ اصطاد. فين؟ استنى. ماما مش هو بابا بياخد. يلا يا ادهم شد حيلك. يلا